السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الإخوان. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي ندير معكم الكوريكسيون ديال لا سيري تاع لي فونكسيون اكسبونونسيال. دونك على بركة الله غادي نبداو بالليميت بالبروميير ليميت، ولكن أول حاجة غادي نديرها معكم هي غادي نذكركم ببعض القواعد هنايا اللي خصكم تكونوا عارفينهم، راه ديجا تكونوا شفتوهم في الكور. هاد لي ليميت هادو هما اللي غادي يساعدوكم باش تحددوا اي ليميت في هذا الكور هذا ديال ليكسبونونسيال. دونك اول حاجه عندنا ليميت تاع اكس طونفيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال ديال اكس كتساوي بلس لانفيني. ثاني حاجه ليميت تاع اكس طونفيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال ديال اكس على اكس تاع كتساوي بلس لانفيني. عندنا ليميت اكس طونفيغ بلس لانفيني تاع اكسبونونسيال ديال اكس على اكس على بويسونس ان تاع كتساوي بلس لانفيني. هنا كل كو سوا ان ابارتيان ا ان ايطوال. كاين عندنا عاوتاني هنايا ديال الموان لانفيني ليميت تاع اكس طونفيغ موان لانفيني ديال اكسبونونسيال ديال اكس هادي كتساوي زيرو. لا ليميت تاع اكس طونفيغ موان لانفيني ديال اكس فوا اكسبونونسيال ديال اكس تاع كتساوي زيرو. وعندنا ليميت x envers moins l'infini ديال x على puissance n فوا exponentielle de x كتساوي حتى هي زيرو. وحتى هي نفس الحاجة n quel que soit n appartient à n étoile. عندنا هنا واحد الغولاسيون وحدة أخرى اللي كتستعملوها هادي ديال ديريفي x envers زيرو تاع exponentielle de x moins exponentielle de زيرو اللي هو واحد على x moins زيرو اللي هو x إيكال 1. دونك هنا غادي نرجعو لليميت ديالنا. السؤال الأول عندنا لا ليميت تاع x طونفيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال ديال x moins x سور x على بويسونس 3. غنديفلوبيو هادي وغادي نشوفو شنو غادي تعطينا اللي غادي تعطينا باردون. دونك x طونفيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال ديال x على x على puissance 3 moins x sur x على puissance 3. دونك هنا علاش فرقنا هنايا؟ لانه الا جينا هنا عوضنا درنا هنا بلس لانفيني غتعطينا هنا بلس لانفيني موان بلس لانفيني اللي هي بلس لانفيني موان لانفيني اللي هي فورم انديتيرميني. دونك هذه خصنا نفرقوها باش تعطينا شي فورم من هادو هي اللي باش غادي ممكن نخدموها. دونك كتساوي غنجيو هنايا غادي اكسبونون لا ليميت x طونفيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال ديال x على x على بويسونس 3 موان هادي غنختزلو هنا ب x هنا غتبقى لينا جوج. دونك 1 سور x على بويسونس 2. هنا عندنا هادي راه هي هادي ها هي x ليميت x طونفيغ بلس لانفيني تاع اكسبونونسيال ديال x على x على بويسونس n. هادي غتعطينا بلس لانفيني وهادي غادي تعطينا زيرو. دونك هاد الليميت هادي غادي تعطينا بلس لانفيني. دونك هنا نجيو للسؤال الثاني جوج لا ليميت تاع x طونفيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال ديال x موان 3x بلس x على بويسونس 2 بلس x كتساوي. هنا عندنا الليميت تاع ليكسبونونسيال ديال x طونفيغ بلس لانفيني سي بلس لانفيني. هنا هاد لا فورم هادي اللي كاينه هنايا هادي من هنا هادي كاملها 3 موان 3x بلس x على بويسونس 2 بلس x بولينوم. دونك غادي ناخدو لا ليميت ديالها كيما معروف خصنا ناخدو اكبر بويسونس هنا. دونك لا ليميت ايكال لا ليميت تاع x طونفيغ بلس لانفيني تاع اكسبونونسيال ديال x بلس x على بويسونس 2 اللي كتساوي هنا بلس لانفيني سي بلس لانفيني. نجيو للسؤال الثالث. عندنا لا ليميت تاع x طونفيغ بلس لانفيني ديال x على بويسونس 9 موان اكسبونونسيال ديال x باردون. دونك هنايا الا جينا عوضنا ديريكتومون هنايا غادي تعطينا بلس لانفيني هنا
وهنا غادي تعطينا اكسبونونسيال اكس بلس لانفيني موان سي موان لانفيني. دونك بلس لانفيني موان لانفيني غتعطينا فورم انديتيرميني. دونك هنايا غادي نحاولو نعملو هنايا بإكس على بيسونس 9. دونك إيكال لا ليميت تاع إكس طون فيغ بلس لانفيني تاع إكس على بيسونس 9 عامل واحد ناقص اكسبونونسيال لإكس سور إكس على بيسونس 9. هادي شنو غادي تعطينا؟ هادي غادي تعطينا بلس لانفيني. هادي غادي تعطينا اكسبونونسيال لإكس بلس لانفيني اكسبونونسيال لإكس على إكس على بيسونس 9. هادي غتعطينا نخدمو بهاديك لا فورم لي درنا ديك الساعة ديال لا ليميت تاع إكس طون فيغ بلس لانفيني تاع اكسبونونسيال لإكس على إكس على بيسونس ان إيكال بلس لانفيني. دونك هادي غتعطينا بلس لانفيني، هادي غتعطينا بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني موان هي موان لانفيني، وهنايا بلس لانفيني فوا موان لانفيني سي موان لانفيني. 4 عندنا فيها لا ليميت 4 عندنا فيها لا ليميت ديال إكس طون فيغ موان لانفيني ديال 1 سور إكس اكسبونونسيال لإكس. هادي كتساوي لا ليميت. دونك نديرو هنايا عندنا اون لا ليميت تاع إكس طون فيغ موان لانفيني ديال إكس اكسبونونسيال لإكس إيكال زيرو موان. دونك لا ليميت تاع إكس طون فيغ موان لانفيني ديال 1 سور إكس فوا اكسبونونسيال لإكس إيكال 1 سور زيرو موان لي هو موان لانفيني. نمشيو لخمسة. خمسة عندنا فيها لا ليميت تال إكس طون فيغ موان لانفيني ديال إكس فوا 1 موان اكسبونونسيال 1 سور إكس. هنا إلا جينا عوضنا ديريكت غادي نديرو هنا موان لانفيني 1 سور موان لانفيني سي زيرو اكسبونونسيال دو زيرو. هنا اكسبونونسيال دو زيرو سي 1 1 موان 1 سي زيرو موان لانفيني فوا زيرو فورم انديتيرميني. دونك نحاولو نديرو هنا نديرو شي فورم أخرى ونخدمو بها باش متعطيناش باقي فورم انديتيرميني. دونك on pose un grand X qui est égal à 1 sur X. Donc, quand X tend vers moins l'infini, attention de donner le changement de variable, quand X tend vers moins l'infini, donc grand X tend vers 0 moins. Donc, هاد la limite هادي شنو غادي تساوي؟ la limite تاع grand X tend vers 0 moins. عندنا هنا إكس غنحاولو نكتبو هادي شنا هي هادي. عندنا 1 موان اكسبونونسيال 1 موان اكسبونونسيال 1 سور إكس. 1 سور إكس هو هذا 1 سور إكس اللي هو غراند إكس. هادي غنحاولو نكتبوها بحال هكا. هادي راه غادي تساوي لا ليميت تاع إكس طون فيغ موان لانفيني ديال 1 موان اكسبونونسيال 1 سور إكس سور 1 سور إكس هنا. دونك هنايا هادي تاهي غادي نديرو فيها سور غراند إكس. دونك هاد الفورم هادي راه ديجا درناها ديك الساعة اللي هي درنا لا ليميت تاع إكس طون فيغ زيرو ديال اكسبونونسيال إكس موان 1. دونك هنا غادي نديرو لا ليميت تاع غراند إكس طون فيغ زيرو موان. نديرو هنا موان نعملو هنا بموان اكسبونونسيال إكس موان 1 على إكس على غراند إكس هنايا باردون باش تعطينا لا فورم باش خدمنا ديك الساعة ديال الفورم ديال الديريفي اكسبونونسيال لإكس موان اكسبونونسيال دو زيرو على إكس موان زيرو اللي كتساوي اكسبونونسيال بريم دو زيرو اللي هي هنايا غادي تعطينا موان 1. عندنا فيها لا ليميت ديال إكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال جوج إكس moins 3 exponentielle 1 sur 2 fois x. Donc هنا جينا عوضنا ديريكتومون هنا 1 demi fois x اللي في بلس لانفيني تعطينا بلس لانفيني
exponentielle plus l'infini ou plus l'infini, donc on a moins l'infini. Donc exponentielle 2x, il y a l'exponentielle plus l'infini, on a plus l'infini, moins l'infini. Donc هذه forme indéterminée. دونك هادي غادي تساوي غنحاولو نعملو هنايا باش نشوفو باش نحددو هاد لا ليميت هادي لا ليميت ديال اكس طون بلوس لانفيني ديال اكسبونونسيال تاع جوج اكس، نعملو باكسبونونسيال جوج اكس فوا ان موان 3 اكسبونونسيال ان سور دو فوا اكس سور اكسبونونسيال 2 اكس غتساوي لا ليميت ديال اكس envers plus l'infini ديال exponentielle 2x fois 1 moins 3 exponentielle 1 demi fois x moins 2x. هنا طلعت هذه الفوق هنا غادي تعطيني exponentielle moins 2. سي بيان. دونك غتساوي هنا لا ليميت ديال x envers plus l'infini ديال exponentielle 2x fois 1 moins 3 exponentielle هنا غادي نوحدو المقام تاع هادي هنايا، هنا غادي تعطينا 1 demi fois x moins 4 x sur 2 x moins 3x غتعطينا moins 3 x sur 2. دونك هنا غادي تعطيني moins 3 sur 2 fois x. دونك هادي بين قوسين هكا. لا ليميت غتساوي لينا هنايا غتساوي هنا عندنا اكسبونونسيال اكس بلوس لانفيني هي بلوس لانفيني فوا ان موان 3 اكسبونونسيال موان 3 سير 2 اللي هو موان 3 سير 2 فوا بلوس لانفيني سي موان لانفيني اكسبونونسيال دو موان لانفيني سي موان سي زيرو 1 موان زيرو سي 1 دونك بلوس لانفيني فوا 1 سي بلوس لانفيني. نديرو هنا كار la limite تاع x envers plus l'infini ديال exponentielle 2x c'est plus l'infini et la limite de x envers plus l'infini de exponentielle moins 3 sur 2 fois x égale à 0. 7 la question 7 la question 7 عندنا فيها la limite ديال x envers plus l'infini ديال exponentielle racine x sur x à la puissance 3. دونك هنايا غادي نجيو دوك لي فورم باش كنا خدامين حتى شي وحده فيهم ماشي هي هادي، دونك مغخدامينش لينا هادي. دونك هادي غادي تساوي غنحاولو هنايا نديرو نخدمو هنا بشونجمون دو فاريابل. دونك اون بوز racine x égale à 1 grand x x grand x او لا t او لا u او لا v اي حاجه ممكن تخدمو بها. دونك quand x petit x tend vers plus l'infini implique que grand x implique tend vers plus l'infini tend vers plus l'infini. هنا الرacine de x égale à grand x donc petit x égale à grand x à la puissance 2. Donc la limite de petit x tend vers plus l'infini de exponentielle de racine x sur x à la puissance 3 égale à la limite de grand x tend vers plus l'infini de l'exponentielle racine x c'est grand x sur x petit x à la puissance 3 petit x هنا هي x à la puissance 2 grand x à la puissance 2 tout à la puissance 3 qui égale à la limite de x de grand x pardon de grand x tend vers plus l'infini exponentielle grand x sur grand x à la puissance 6. هاد لا فورم هادي ديجا خدمنا بها من قبل اللي هي هادي دونك هادي غادي تساوي بلوس لانفيني
هاد لا فورم هادي ديجا خدمنا بها اللي هي لا ليميت دو إكس envers plus l'infini تاع exponentielle x sur x à la puissance n égale à plus l'infini, quel que soit n appartient à n étoile. La limite la limite de x tend vers moins l'infini ديال x à la puissance 2008 sur exponentielle moins x. دونك هادي إلا جينا عوضنا ديريكتومون هنا ما غاديش تعطينا فورم انديتيرميني بلوس لانفيني. هنايا في الأول هنا غتعطينا بلوس لانفيني، هنايا غادي تعطينا هنا غادي تعطينا اكسبونونسيال بلوس لانفيني سي لانفيني تاهي بلوس لانفيني. دونك هادي غادي تعطينا لانفيني سور لانفيني فورم انديتيرميني. دونك هاد لا ليميت اش غادي تساوي إيكال لا ليميت دو إكس طون فيغ موان لانفيني لا ليميت دو إكس طون فيغ موان لانفيني تاع إكس à la puissance 2008 فوا إكسبونونسيال هنا غادي نديرو إكسبونونسيال دو إكس باردون حيد هادي هنايا كتبها مزيان إكسبونونسيال دو إكس. هنا طلعنا هاد الإكسبونونسيال موان إكس الفوق غادي تولي إكسبونونسيال دو إكس، هادي غادي تساوي هنا غادي تساوي زيرو كار لا ليميت دو إكس envers moins l'infini تاع إكس à la puissance n fois exponentielle x égale à 0 quel que soit n appartient à n étoile. 9 question 9 la limite de x envers 0 plus ديال exponentielle racine x moins 1 sur x. هنا غادي نجيو هنا غادي نعوضو هنايا ديريكتومون، هنا غتعطينا فورم انديتيرميني exponentielle دو 0 moins 1 اللي هي 1 moins 1 c'est 0 0 sur 0 forme indéterminée. Donc هنا حتى هادي غادي نخدموها بشونجمون دو فاريابل. Donc on pose racine de x égale à grand x. هنا هاد x هادي ممكن تختارو تي يو اي حاجه كما درنا في لي دو زيكزامبل بريسيدون. Donc racine de x égale à grand x implique que petit x égale à grand x à la puissance 2. Et on a aussi quand petit x tend vers 0 plus implique que grand x tend vers 0 plus كذلك. غادي نجيو غنعوضو عندنا لا ليميت تاع petit x tend vers 0 plus exponentielle racine x moins 1 sur x égale la limite de grand x tend vers 0 plus de exponentielle racine de x c'est racine de x c'est grand x moins 1 sur petit x هي درناها هنايا هي هذه petit x égale à x à la puissance 2 égale la limite de grand x tend vers 0 plus ta exponentielle grand x moins 1 sur grand x fois 1 sur grand x. عندنا هاد لا فورم هادي معروفة لا ليميت ديجا ذكرتكم بها ديك الساعة لا ليميت دو x envers 0 تاع exponentielle دو x. هنا قاع نديرو هنا فاريابل هنا مختلف هنايا باش مندوخوش. هنا غادي نديرو فيه u مثلا par exemple u moins 1 sur u égale à 1. Donc هذه égale à 1
هنا عندنا 0 بلس هنايا، دونك 1 sur 0 بلس لانفيني، دونك هاد الليميت هادي غتعطينا بلس لانفيني، وهادي غادي تعطينا 1. دونك لا ليميت de grand X tend vers 0 plus l'exponentielle grand X moins 1 sur X à la puissance 2 égale plus l'infini. Donc on a la question 10, on a la limite plus l'infini, X tend vers plus l'infini, à X à la puissance 3 moins l'exponentielle de 2X plus 1. إلا جينا هنا عوضنا ديريكت، هنا عطاتنا بلس لانفيني، هنا غتعطينا بلس لانفيني موان 1 سي موان لانفيني، دونك هادي فورم انديتيرميني implique que la limite هنا بلس لانفيني ديال x à la puissance 3 moins exponentielle تاع 2x plus 1 égale la limite تاع x tend vers plus l'infini، نعملو هنا ب x à la puissance 3 1 moins exponentielle 2x زائد 1 على x à la puissance 3 qui égale à la limite تاع x tend vers plus l'infini تاع x à la puissance 3 fois 1 moins هادي نحاولو نفرقو هاد 2x هادي plus 1 نديرو فيها x plus x plus 1 اللي هي غادي تعطينا exponentielle de x sur x à la puissance 3 fois exponentielle x plus 1. علاش درنا هادي هنايا؟ هادي ديك هي exponentielle a fois exponentielle b اللي كتساوي exponentielle a fois exponentielle b. Pardon, هنا plus exponentielle a plus b égale exponentielle a fois exponentielle b. دونك غادي نرجعو للليميت ديالنا نكملوها. هنا دابا راه بدات كتبان لينا هنايا، دونك ايغال هنا راه عندنا فورم x exponentielle de x sur x à la puissance n، هنا هو 3 هذا عطينا بلس لانفيني، بلس لانفيني في بلس لانفيني سي بلس لانفيني موان لانفيني فوا موان سي موان لانفيني exponentielle à la puissance 3. دونك هادي باش نكملو هادي تعطينا بلس لانفيني باش تبان لكم مزيان، هادي بلس لانفيني هادي بلس لانفيني وهادي سي بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني فوا بلس لانفيني هذا عطينا بلس لانفيني فوا موان سي موان لانفيني، هنا غادي تعطينا موان لانفيني حيت انا نضربو في موان، بلس لانفيني فوا موان لانفيني سي موان لانفيني. ندوزو للسؤال 11. عندنا لا ليميت ديال x tend vers plus l'infini تاع جوج exponentielle x moins 1 sur x à la puissance 3 moins x. هنايا إلا جينا عوضنا كيما ديما راه غادي تعطينا هنا فورم انديتيرميني، حيت هنا غادي تعطينا بلس لانفيني موان 1 سي بلس لانفيني، هنا غنعزو x à la puissance 3 حيت عندنا هنا بولينوم، دونك هنا غادي تعطينا لانفيني سور لانفيني فورم انديتيرميني. دونك غنحاولو هنا نفرقو هادي باش تعطينا شي فورم اخرى اللي غادي ممكن نخدمو بها باش تعطينا الليميت نحسبوها. جوج فوا exponentielle x sur x à la puissance 3 moins x moins 1 sur x à la puissance 3 moins x égale la limite de x tend vers plus l'infini. هنايا عندنا 2 fois exponentielle x fois هنا شنو عندنا x à la puissance 3، دونك هنايا غادي نضربو في x à la puissance 3 وغنقسمو على x à la puissance 3. هنا دابا ما درت والو، ما زدت هنايا x à la puissance 3 ضربت في x à la puissance 3 هنايا وقسمت عليها هنايا، دونك غادي نلقى هنا x à la puissance 3 moins x moins 1 sur x à la puissance 3 moins x égale la limite de x tend vers plus l'infini.
على x à la puissance 3 moins x. هادي ضربناها غير في هادي، هنا فرقناهم، درنا هنا جوج، في الاول فرقنا هنايا درنا جوج اكسبونونسيال x موان 1، فرقنا جوج x على موان 1، قسمنا على x على بويسونس 3 موان x، هي هاد الفورم هادي. وهنايا جيت هنا ضربت هنا في x على بويسونس 3 وقسمت على x على بويسونس 3 موان 1 sur x على بويسونس 3 موان x. هنا عندنا هاد الفورم هادي راه ديجا خدمنا بها بزاف في هاد ليكزارسيس هذا. لا ليميت دو x tend vers plus l'infini de l'exponentielle x sur x à la puissance 3 égale à plus l'infini. هادي هنا عندنا بولينوم على بولينوم، هادي اللي هي لا ليميت x tend vers plus l'infini ديال x à la puissance 3 sur x à la puissance 3 اللي إيغال à 1. هنا ناخدو البويسونس كبيرة هي x à la puissance 3 باردون، وهنا x à la puissance 3 عاوتاني هنايا، دونك غتعطينا x à la puissance 3 sur x à la puissance 3 اللي هي واحد. وفي هاد الفورم هادي راه عندنا هنا بلوس لانفيني، وهادي 1 sur plus l'infini c'est 0. d'où la limite ديال x tend vers plus l'infini ديال جوج exponentielle x moins 1 sur x à la puissance 3 moins x égale à plus l'infini. هي هادي plus l'infini عطاتنا plus l'infini fois واحد moins 0 اللي هي plus l'infini هي هادي. دونك هذا هو الاكزرسيس اللي درنا معكم، كنتمنى تكونوا استفدتوا مزيان، وان شاء الله راه غادي نديرو معكم الكوريكسيون ديال البروبليم اللي باقي في السيري. والله عنكم الى حلقة مقبلة ان شاء الله.